لا تتعبني واتعبك انا ابوها. الله الله. الصدارة بس للاخضر سجلوها، دمي اخضر شرطاوي، دمي اخضر، دمي اخضر شرطاوي، دمي اخضر. هلا هلا هلا. هذا حلو اسمه. زين ابو جود. حبيبي. هسه احنا الموسم ذاك الله وفقنا واخذنا كاس ودوري والامور طيبة. أي. الموسم الجاي شلون؟ من راح يعوف لك اياها يا فريق؟ باو عليه بس لا تندم، دير بالك. شوف اقول لك اياها، الموسم الجاي ان شاء الله super hat-trick. والله انت قلتها ذيك المرة، بس ترى ما قلنا والتشكيله الجديدة. ما اعرف لحد الان ما اعلن عن التشكيلة الجديدة والمدربين. بس ادارة الشرطة خوش تشتغل، انا إدارة. مطمئن. مطمئنين من ناحية الادارة. هاي شنو غسان؟ شوف شوف. wow. اطبق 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 اطبق. wow. هاي شنو شو مسوي؟ ويلي، كلهم يخبلون والادارة مشتغله شغل كلش حلو. عودة الكابتن احمد صلاح، احمد صلاح والقلب مرتاح. الله. وحسين أحمد صلاح. عبد الواحد. عبد الواحد. وشرطاوي صاعد صاعد، الكادر التدريبي حلو. احمد باسل باقي. ابو باسل السد العالي هذا. اكام هاشم وحسن رائد. اضافه حلوة. الدفاع أنا راح أشوف يقفل. الدفاع إيه. هلا هلا بادريس، هلا بملك الوسط. انا من اتواجد بالملعب، من اسمع بالتشكيله ادريس انا اطمئن. هذا محمد شراره الاردني. هلا بالنشمي. واحمد فرحان منا. الله حلو. الله أبو فرحان. وقدامهم بسام. النمر الاسود. النمر الاسود. روح بسام، لقبتك النمر الاسود. وفهودي. هلا هذا ابو الخبزة حمزة. يا باشا شو مسوي؟ هلا بالمواس هلا. ان شاء الله اللاعبين كلهم غيره. بس بالكواليس يقول لك بعد اكو صفقتين ما نقدر نحكي عنهن هسه لان بعدهن متى زين شنو السبب؟ متى مات ما نقدر، بس يقول لك مخيفات. وش نقول رجعناها؟ ان شاء الله. 3 ايام. ان شاء الله.